سلام بنات، ان شاء الله تكونوا غايه. Bon، اليوم غادي ندير معكم اكثر look make-up طلبتوه مني. اول حاجة بنات راح نبدا ب la crème hydratante هذه من عند بيوفا. Après بنات راح ندير هاد الالف، هذا يعطي البشرة هكا glow، لمعه، ماشي كيما ال liquid highlighter، يعني يجي اخف منه بصح يعطي لمعة بزاف شابه وصحيه. تقدروا اذا كانت la peau تاعكم parfaite ديروه تستغنوا على ال foundation. After بنات ديت هاد ال contour crémeux من عند بريام، appliquيته في المناطق اللي نسحق فيهم contouring. وهاد التكنيك نبغي نديرها بزاف كي نبغي هكا الماكياج يجيني glowy ويجيني هكا، ما نقولوش naturel mais يجيني شباب هكا. اني ندمج البلاشر مع ال highlighter، مع liquid highlighter، تجي بزاف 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 هايلة، تعطيكم هكا لمعة بزاف شابه للبشره تاعكم. هاد التكنيك تاع الماكياج بنات تعتمدوها في الصيف، في المشتى ما تجيكمش bien la vérité، في المشتى تباني ما تجيكش شابه، mais في الصيف هاد التكنيك طبقوها بزاف شابه، يعني على ضمانتي. من بعد بنات ديت كمية قليله من l'anti-cernes، appliquيت هاد l'anti-cernes تاع Too Faced Born This Way في هاد المناطق، يعني المناطق اللي يحتاجوا الى اضاءه او يحتاجوا الى توحيد لون البشرة. هاد l'anti-cernes يعجبني بزاف، اللون تاعه perfect والتغطيه تاعه perfect. Bon، انا هاد ال shade اللي دايتها رايحة شوية l'orange، ماشي l'orange، لل jaune، donc نappliquيها même كي يكون عندي les cernes تنحي لي كامل les cernes. After بنات ديت هاد loose powder من عند Maybelline Fit Me، ال numéro تاعها 05، بزاف شابه، تfixi très bien وتعطي اضاءه هكا. Après ديت هاد ال palette من عند كيكو ميلانو، فيها كل شيء، خدمت بها كاع باقي الوجه. ديت منها هاد ال bronzer اللي يجي خفيف، appliquيتو في المناطق باش ندفي وجهي. After ديت هاد les deux blushs باش نزيد نfixi ال blush باش ما يطاليش، تعرفوا الصيف نعرقوا الحمان وكاع، donc ماذا بينا الميك اب ما يزغش من بلاصته. هاد الميك اب تقدروا même تعتمدوا في البحر، راني sûr ما يزغش من بلاصته. شوالا genre راني على le teint، يعني العينين ما تحمسوش، العينين كونوا خفاف، be natural. After بنات درت ال contouring تاع ال nose، حاجة obligatoire، انا كون ما نديرش contour تاع النيف نحس روحي ما maquillيتش. من بعد نفس ال bronzer درته فوق عيني هكا باش نحدد شكل العين تاعي. Donc بنات حددت كامل كسرة العين تاعي هكا bien، وطلعت الفوق للجفن الثابت هكا باش نعطي بعد العين تاعي. وتاني هكا نفضت ال loose powder كاع اللي كانت في وجهي، ننفضها bien. اخر خط، ماشي اخر، bon مانيش عاقلة mais normalement هنا درت highlighter. هذا bon هذا ماشي glitter، هذا highlighter، loose highlighter، هذا من عند ريحانه. دوك تلقوني مطاقيت لكم page تاعها. ال highlighter تاعها بزاف شباب، عندها تبيع les highlighters وتبيع les glitters، les deux، ال highlighter و les glitters تاعها في زوج عجبوني. هنا بنات appliquيت ال eyeliner. Eyeliner درت من ماركت Forever 52. اذا خصكم ايلاينر ما يزغش من بلاصته، هذا is the best one، تقدروا ديروه في الصيف في البحورات وكاع. من بعد بنات درت les faux cils، هادو les faux cils placيتهم. Bon ندير لكم فيديو تاع كيفاش تplaceو les faux cils، دخلوا ال compte تاعي تلقوه. من بعد هنا حددت my lips مع هاد ال crayon تاع بريام. شوفوا les crayons تاع بريام is the best. من بعد درت هاد ال gloss تاع Maybelline، normalement اسمه Moon، numéro 09 لا 06 ولا 03، مش عاقله. وهنا عاوديت ال highlighter تاع ريحانة درته في وجهي. شوفوا les highlighters تاعها سيليمه. اذا انت make-up artist وخصك highlighter سيليمه ما يحشمكش مع les invités ومع العرايس ويعطيهم هذيك البشرة الزجاجيه، عليك وعلى ريحانه، is the best one. وبس، هذا هو ال look، نتمنى يكون عجبكم.